لوين رايحين؟ لوين؟ كزورة لوين؟ شو بدنا نشوف؟ شو بدنا نشوف؟ تعالوا تعالوا هون هون. شو بدنا نشوف؟ فصل الربيع. نعم، الطقس مشمس، انظروا يوجد شمس، الطقس مشمس في فصل الربيع. سعدي بدك تبرم؟ ايه برم اذا بدك. يلا تعالوا لنشوف الازهار، تعالوا حبيباتي تعالوا، يلا مشوا قدامي لنشوف الازهار والاشجار. شوي ما تركضوا كثير بسرعة لما توقعوا. لا خلص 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 ما ترك. تعالوا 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 لشوف، تعالوا وقفوا وقفوا، ما بدنا نبعد كثير. يلا تعالوا، يلا يلا تعالوا شوفوا الزهرات هون، تعالوا انظروا الأزهار في فصل الربيع تكون جميلة وملونة. شوفوا الأزهار، شفناهم؟ شيماء شوفي حبيبي، رغودة، yay هيدي ريحتها حلوة، بتعرفوا هيك؟ هلا بدي اجيب لكم منها وحدة. ها شوفوا هي زعتر، شو اسمه يا دلال؟ اكليل الجبل. اكليل الجبل. شوفوا شموا ريحتها شو حلوة، شموا ريحتها، يا الله شو حلوة ريحتها، شموا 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 شو حلوة ريحتها. أنا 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 لحي مع دلال في، مع دلال في. يلا شوفوا، شموا. نعم نعم يلا شم، رائحتها جميلة جدا. يلا حعطف لك، يلا كلكم، ها يلا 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 يلا، ريحتها حلوة كتير. تعالوا يلا تعالوا شوفوا كمان شو في هون، بدي فرجيكم شيء. شوفوا هيدي الزهرة، هيدي الزهرة إذا نفخنا عليها بتصير بتطير. wow شفتوا؟ شفتوا كيف بتطير؟ ليكو هي ما عم بتطير، ليكو ليكو دلال، يلا شدي. شوفوا عنا أزهار، عنا أزهار من كل الأشكال والألوان، ما هيك يا جنى؟ ايه مسكرين الباب ما بدنا نطلع. يلا تعالوا شوفوا شو في هون، ليكو هون كمان في أزهار، ليكو هيدي كبيرة. انظروا هي شحن كبير. نعم شحن. نعم يا عيوني. انظروا إلى هذه الشجرة، انظروا إلى أوراق الشجرة، أوراق شجرة خضراء. بقلبه رمل؟ نعم. سامعين صوته؟ يلا شو عم تقطفوا، شو عم تقطفوا؟ تعالوا شوفوا الأزهار هون لونها بنفسجي، تعالوا شوفوا، انظروا ما أجملها. ليكو الأزهار لونها بنفسجي، يا سلام. لا لا ما بدنا نزعوت، لا. أنا شفت. بكري شيماء، ليكو الشجرة الكبيرة، ليكو شجرة النخلة، ليكو النخلة الكبيرة، شفتوها؟ تعالوا شوفوا الشجرة الكبيرة، نخلة اسمها نخلة، هي بتعطينا بلح وتمر. نعم. لا خليها معك هلا. شو معك يا، شو معك يا، شو معك؟ شو لونها؟ بنفسجي. شجرة كبيرة؟ وين العصفورة وين؟ شفتوها العصفورة عم بتطير حد الأشجار؟ يا بنات. نعم. شو شايفين هونيك؟ يلا تعالوا بدنا نشوف هون هون. إيه ليكو هيدي زهرة جميلة ملونة، شوفوا شوفوا، شفتوها ما أجملها؟ نعم له شبابيك. نعم. يلا يلا تعالوا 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 لنشوف هون، تعالوا. يا الله شو في ازهار. ليكو كمان في فراشات، ليكو فراشة، ليكو الفراشات، وفي نحلات. كله في فصل. بأي فصل يا رغد؟ ربيع. بأي فصل؟ ربيع. فصل الربيع. بأي فصل يا أدهم؟ ربيع. إسلام، نحن في أي فصل؟ الربيع. نحن في فصل الربيع. انظروا هذه التي تطير. ليكو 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 هيدي. يلا يلا بس ما تعيطوا، ما تعيطوا. يلا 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 بس ما تصرخوا، ما تصرخوا. هلا بنشوف محل تاني. تعالوا لنشوف محل تاني حبيباتي انتوا. يلا بس ما تصرخوا، انتوا فتشوا عليهم، في كتير. يلا شوفوا وين في، انتبهوا ما تفوتوا ما تنجرحوا، انتبهوا. ياي كيف تطير، انظروا كيف تطير، يا سلام. ليكو هذه أيضا هنا يوجد أزهار. يلا كملوا. يلا غنوا غنوا مع العمو. يلا ياي ليكي وين وقعت. نعم. شو عم تقطفي يا نعمة؟ شو عم تقطفي يا نعمة؟ شو عم تقطفي؟ زهرة؟ هيام؟ شطورة نعمة. يلا طلع فيني، طلع فيني، طلع فيني يا غيث. لا اسلام. فروحة، شفتي الزهرات يا فروحة؟ تعي لأقطف أنا وياكي زهرة لونها أصفر. تعي ليكي هالزهرة شو حلوة وصغيرة. يلا قطفي يا حبيبي، طلعي فيني. شطورة رغودة. تعا أرجيني يا حافظ شو قطفت. نبتة خضراء، نبتة خضراء. تعالوا تعالوا لشوف، تعالوا تعالوا، ما بنحكي مع حدا، ما بنحكي مع حدا ما بنعرفه. يلا تعالوا، يلا فخية فخية. ارجيني ارجيني كيف نفختيها، فخية اسا اسا. واو هيدي ما بتطير يا حبيبي، هيدي حلوة ما بتطير، ما بتطير هي. يلا يلا ما تشوف. ايه؟ مدام نبيلة. شو بها؟ مع طبل جنب الصبي. لا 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 ما بنطلع هون، لا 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 لا، انزلوا انزلوا انزلوا. ارجيني يا حبيبي، ارجيني يا ادهم. تعالوا تعالوا هوني، لا هوني، لا هوني، لا، انزلوا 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 انزلوا. يلا وقفوا هون اذا بدكم، هون وقفوا هون تصوركم. يلا يا ابطالي الحلوين عيوني. تعي يا جنى. يلا وقفوا كلكم هون، بدي صوركم صورة حلوة. يلا اطلعي لفوق، معلش اطلعي. يلا اطلعوا اطلعوا اطلعوا. يلا بدي صوركم صورة حلوة حلوة. اطلعي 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 حلا. يلا حبيبي وقفوا منيح، وقف، رجع لورا، رجع لورا. واحد اثنين. يا الله ما احلاكم. شو عم نشوف برا؟ شو عم نشوف؟ فصل، فصل الربيع. شو عم نشوف؟ يلا يلا تعالوا لنشوف اسا هون. شوفوا هذه شجرة كبيرة جدا لونها أخضر. نعم. يلا تعالوا. انظروا إلى هذه النبتة الصغيرة. بدي أفرجيكم شيء، تعالوا شوفوا. يوجد حلزون. يلا شوفوا الحلزون اللي على الحيط، هيدا بيت الحلزون. بيت الحلزونة اسمها قوقعة. يلا شيلوهم عن الحيط، شيلوهم. يلا شيلوهم وجيبوهم، هلا بدنا نشوفهم بالصف. يلا يا ابطالي الحلوين، شوفوا اذا على الحيط في هونيك كمان. يلا تعوا. يلا جبتوهم معكم للحلزون؟ لا لا ما خلصنا، تعوا اسا بدنا نشوف هون. تعوا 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 شوفوا وين بدنا نشوف. لا ما بدنا نروح على الحديقة، ما معنا مفتاح. شوفي شجرة كبيرة، تعوا شوفوا هون، تعوا تعوا. يلا حبيباتي يلا تعوا. هون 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 هون، لا هون لا، ما معنا مفتاح. تعوا ليكو بستان، بستان كله أعشاب وأزهار. تعوا شوفوا، تعوا. هذا البستان مليء بال إيه عصفور، عصفور. شفتوا للعصفور؟ حمامة، هذه هي ماما، ما هيك؟ يا ماما أو حمامة؟ يا ماما. شفنا البستان المليء بالأزهار. في كتير أزهار هون لونها أبيض. يا سلام. ايه حبيبي طلع فيني، طلع طلع. طلع فيني حبيبي حفوزة. يا شطورين. غايس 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 غايس. اسلام ما بندقر شيء ابدا ابدا غير الاعشاب بس. ايه طارت طارت. نعم يا ماما. نعم حبيبتي. يا الله هذه زهرة الربيع لونها أصفر وأبيض. يا سلام. شجرة كبيرة، أحسنتي، لونها أخضر. تعالوا يا حبيباتي، تعالوا على البستان هون. عيوني برافو. أرجيني يا فرقة دعودة، شو معك؟ لا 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 لا، ما حدا بزت حجار ابدا. يلا بدنا نشوف بس بس بدنا نشوف البستان والاشجار والازهار. يلا حبيباتي يلا. مبسوط يا حفوزة؟ حافظ حافظ. ميسم حبيبتي. نعم أزهار جميلة جدا. دخيل الحلوين يلي عم الأطفال يقطفون الأزهار من البستان. رهوفة الشطورة. نعم ورقة. سعديه قلبي دعودة الشطورة. قطفتي زهرات، زهرة الربيع لونها أصفر وأبيض. شطورة، خبيها معك يا حبيبي. نعم حلا. يلا يلا نفخن يلا. يا سلام. لا يلا تعا اسلام اسلام. اسلام تعال لهون. ما بنصرخ هيك، ليش بدنا نصرخ هيك؟ عمورة عمور أنا معك، ما بدنا نلعب بالحجار. بكري تقبش قلبي بالصف بناخذهم. ايه حبيبي طلع فيني طلع فيني. يلا تعوا تعوا يلا تعوا.